السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو. كنتمنى على الله تكونوا على خير وبخير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنديت معكم من الكوزينه. كنغسل الليمون. المهم خليكم معايا في الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. Music keeps me
صافي هنا درت ندير تحليه. عندي هنايا نص لتر ديال الحليب، درت 3 ديال الكيسان ديال العنبه باش ندير الطبقه الاولى. جوج معالق ديال النشا، معلقه ديال السكر، كنكثرش انا السكر فيه. صافي غادي نحركها وغادي نديها للبوطه حتى تعقد مزيان، حتى كيبدا يختار بحال هكا. كنزيد معلقه صغيره ديال الزبده، صافي كنحركو مزيان بحال اللي كتشوفوا باش تذوب ديك الزبده باش مع السخونيه وداكشي. صافي هنا كندير الكيسان، كندير غير النص ديالهم. كنحاول نقادهم باش يجيو مقادين، باش يجيو كيف ما يجيش واحد زايد على الاخر. صافي هنا خليتها دخلتها تشد راسها شويه، وغادي ندير الطبقه الثانيه. درت 3 ديال الكيسان ديال الحليب ديال هذا الليمون، ودرت 2 معالق ديال هذيك النشا. هنايا كنزيد شويه السكر حيت الليمون تيكون شويه ناقص الحلاوه، تندير 2 معالق. صافي كنحركها حتى كتبدا تخسر بحال هكا. ما كنحبسوش من تحرك باش ما تلصق ليناش من الزيت. صافي الاخرى شدات راسها ودرت الطبق الثاني، الطبقه الثانيه، وزوقتها بشويه ديال الليمون مقطع بحال هكا من الفوق. كتجي مخيره هاد التحليه ديال الليمون، كتجي كتعجبنا حنا بزاف، كتجي بنينه. زوقتها هنا بديك النجيمه ديال الشكلاط. صافي هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى على الله يعجبكم ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. السلام عليكم، تلقاو فيديو جديد ان شاء الله.